أنه قيل في البنات أنه لا يزال الرجل عقيما من الذراري حتى يوهب البنت ولو كان له 100 من الأبناء. والعرب كانت تهني اللي يجيه بنت، كانوا يقولون هنيئا لك النافجة. النافجة وعاء المسك، وقيل أنها السحابة كثيرة المطر. يعقوب بن بختان ولد له 7 بنات، يقول كل ما ولدت لي بنت دخل علي أحمد بن حنبل قال هنيئا لك يا أبا يوسف، فالأنبياء آباء البنات. فيقول كان هذا القول يذهب همي، لأنه كان يخشى من كلام الناس. ومن أعظم ما قيل أن الأبناء نعمة والبنات حسنات، فالله يحاسب على النعمة ويجازي على الحسنات. ويقول شاعر إن البنات ذخائر من رحمة وكنوز حب صادق ووفاء. فالبنت أنس وسعادة ورحمة، ولكن لمن أحسن إليها. أنه قيل في البنات أنه لا يزال الرجل عقيما من الذراري حتى يوهب البنت ولو كان له 100 من الأبناء. والعرب كانت تهني اللي يجيه بنت، كانوا يقولون هنيئا لك النافجة. النافجة وعاء المسك، وقيل أنها السحابة كثيرة المطر. يعقوب بن بختان ولد له 7 بنات، يقول كل ما ولدت لي بنت دخل علي أحمد بن حنبل قال هنيئا لك يا أبا يوسف، فالأنبياء آباء البنات. فيقول كان هذا القول يذهب همي، لأنه كان يخشى من كلام الناس. ومن أعظم ما قيل أن الأبناء نعمة والبنات حسنات، فالله يحاسب على النعمة ويجازي على الحسنات. ويقول شاعر إن البنات ذخائر من رحمة وكنوز حب صادق ووفاء. فالبنت أنس وسعادة ورحمة، ولكن لمن أحسن إليها.